السلام عليكم. اليوم نحضروا وصفة جديدة اللي هو كيك رولي أو سويس رول بكريمة الحامض والتوت، اللي هيكون بدون الفرن، سهل جدا للمبتدئات ولذيذ، المذاق ديالو رائع ما تشبعوش منه. وفيديو اليوم هيكون مشاركة 3 ديال القنوات. الأولى هي مطبخ حفصة اللي هتقدم بدور واحد طرطة الكريم رائعة، والمذاق ديالها سهلة والمذاق ديالها رائع بمنظر رائع كذلك. هندوزو القناة الثانية اللي هتشاركنا كذلك بالشهيوات ديالها اللي هي شهيوة نزهة، هتقدم بدورها واحد طرطة رائعة سهلة في المقلة بدون فرن وبمذاق القهوة والشوكولا. هذه هي القناة ديالها. هندوزو القناة الثالثة اللي هي مطبخ بنت عيشة اللي هتقدم بدورها واحد طرطة رائعة كذلك، طرطة بدون فرن ببيضة واحدة وبصلصة الكراميل، سهلة واقتصادية. ما تنساوش اخواتي الاشتراك في القنوات الثلاثه اللي قدمنا اليوم وتتابعوها لانها حقا كتستحق المتابعه. ندوزو في هذه اللحظه المراحل التحضير ديال الوصفه.